الجماعة هنا عندهم فاتحة. شوفوا وين موقفين السيارة، سياراتهم وين موقفين على سكة القطار. زين، يعني شو يسوي سائق القطار؟ تفضل، يريد يطلع القطار وين يروح؟ يعني يريد يطلع الرجال، شو يسوي؟ هذا سائق القطار واقف، انتاني ذول الجماعة يطلعون من الفاتحة على مود يطلع القطار. يلا شوفوا جابوا السيارة يركض المعقل، زين، على مود يطلع السيارة. يلا النوبي حاكي، النوبي حاكي. يلا هذا العراق جديد، زين، طبق سيارته على سكة قطار، طلعت السيارة هسه. يلا راح يحرك القطار، راح يحرك القطار. شباب واقفين.